السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريد 4، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنحل مع بعض self assessment على concept 2.1. اوكي، تعالوا كده مع بعض نشوف اول exam معانا، اول تيست. ده اول واحد كده معانا يا ولاد، ده في page 84 في المعاصر، كتاب الاكسرسايز بارت 2. خلاص، تعالوا كده مع بعض نشوف اول سؤال. اول سؤال بيقول لي ايه؟ put right or wrong. The engine of a normal truck is the same engine of a rocket. هل الانجن بتاع النورمال، خلي بالي من كلمة نورمال تراك، نفس الانجن بتاع الروكت؟ اكيد طبعا wrong، صح كده؟ يبقى احنا هنا number 1 wrong. number 2 بيقول لي هنا ايه في number 2؟ Engineers use the same idea of rocket design in stopping the shock wave track. يعني المهندسين ابتدوا ان هم يستخدموا نفس الفكرة بتاعة الروكت علشان يوقفوا الشوك ويف تراك. طبعا هنا هتبقى ايه؟ right. question number 3. You need energy to make a force to move a chair from one place to another. يعني انت محتاج energy هنا علشان تحرك كرسي بواسطة قوة force من مكان للتاني. أكيد طبعا زي ما احنا عارفين إن الفورس need energy. خلاص، يبقى احنا هنا دي كمان ايه؟ right. question number B. Parachutists are used in the shock wave track and rocket. Parachutists are used in the shock wave track and rocket. ليه بنستخدم الباراشوت في الشوك ويف تراك؟ to stop them أو slow down them، عشان أبطئهم أو أقلل حركتهم. question number 2. عايزة هنا أعمل join أو choose from column B what suits to column A. column A عندي normal engine, jet engine, parachute. طيب هنا it is used to in stopping both of shock wave track and rocket. يعني هنا حاجة أنا بستخدمها علشان أوقف الشوك ويف تراك والروكت. أنا بستخدم إيه؟ أي برافو عليك اللي قال الإجابة، بستخدم باراشوت. يبقى الباراشوت هاخد بدو مع نمبر 3 مع إيه؟ 3. طيب السؤال اللي بعده. It is used in moving normal track. It is used in moving normal track. normal track ده بستخدمه علشان يحرك ايه؟ بدل هو normal هيحرك النورمال انجن، يبقى يستخدم النورمال انجن. يبقى number 1 هاخد لها B. بعد كده عندي it is used to stop a normal truck. طبعا ده هنا ملهوش اي اجابة هنا. طب it is used to in moving the shock wave track. ايه الحاجة اللي انا بستخدمها علشان احرك الشوك ويف تراك؟ بستخدم الانجن. برافو عليك، جت انجن. يبقى نمبر 2 هتاخد دي. طيب كده خلصنا الجزئية دي. نيجي بقى الجزء اللي بعده. which is faster a normal track or the shock wave track؟ انهي واحدة اسرع، النورمال تراك ولا الشوك ويف؟ طبعا هتبقى الشوك ويف تراك. يبقى انا هحط هنا underline عند الشوك ويف تراك، هتبقى هي دي الاسرع. طيب بيقول لي give reason ليه؟ علشان احنا بنستخدم فيها ايه يا ولاد؟ برافو عليكم، بنستخدم فيها 3 jet engines. 3 jet engines. اوكي، يبقى اوكي كده because it has 3 jet engines. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي this figure represents one of the most powerful and the fastest trucks in the in the world. طيب what is the name of this truck؟ النيم بتاع this truck اسمها ايه؟ ايوه برافو عليك، shock
wave track، زي كده السؤال اللي فوق ده shock wave track. نكتب كده مع بعضنا. طيب السؤال التاني بيقول لي what happens if the 3 jet engine of this truck are replaced by the engine of a normal truck. ايه اللي هيحصل لو انا شلت ال3 محرك اللي انا حطاهم وحطيت المحرك العادي بتاع التراك العادية؟ ايه اللي هيحصل؟ طبعا السرعة بتاعتها هتقل، السبيد هتبقى ايه decreases، وهتمشي slower يعني هتمشي أبطأ. يبقى اكتب كده it will move with a slower speed. it will move with a slower speed. طيب كده خلصنا page 84. تعالوا نشوف page 85 مع بعض. آخر سؤال في ال first assessment. What happens if the parachutists of this truck are damaged during its motion؟ إيه اللي هيحصل لو الباراشوت ده باظ أوكي أثناء الحركة؟ إيه اللي هيحصل؟ it can't stop quickly. it can't stop يعني مش هتقدر إن هي تتوقف. it can't stop. طيب شوف على lesson 2. choose number 1. The force that acts on the table to stand on the ground is what force? Number A, only pulling gravity. Number B, only pushing gravity. Number C, unbalanced pushing and pulling gravity. Number D, balanced pushing and pulling gravity. تعالوا كده مع بعض تاني. الفورس اللي بتأثر على الترابيزة واقفة على الأرض، الفورس دي هتبقى نوعها ايه؟ بولينج ولا بوشينج؟ شاطر يا قلت ايه؟ بولينج. تبقى بولينج اللي هي الجرافيتي بتاعة الأرض، لأن الجرافيتي أصلا هي بولينج فورس. Question number 2. The jet engines in the shockwave truck make it move forward due to the what acting on it? Number 1, pulling force only, pushing force only, both pulling and pushing force, the Earth's gravity force. يعني هنا بيقول لي المحرك بتاع الجيت اير أو الشوك ويف تراك بيخليها تمشي لقدام نتيجة لإيه؟ فورس. نتيجة لإيه؟ أيوة pushing force، نتيجة للpushing force. شاطرين يا ولد. Number 3. We can see all the following motions except، يعني أنا ممكن أشوف كل الموشنز اللي جاية دي ما عدا إيه؟ Number A, the rotation of the earth around the sun، حركة الإيرث حوالين الصن. A person crossing the road، واحد بيعدي الشارع. A person riding a bicycle، واحد راكب العجلة. A person swimming in the sea، واحد بيعوم في البحر. يبقى هنا هختار إيه؟ The rotation of the earth around the sun. دي الحاجة اللي أنا مش هقدر أشوفها، صح كده؟ مش هقدر أشوف حركة الصن حوالين الإيرث حوالين الصن. What happen if the pulling force of one of the two teams in tug of war game become greater than the other team؟ يعني هنا بيقول لي البولينج فورس بتاعت واحد من اتنين من لعبة شد الحبل بتبقى أكبر من التيم التاني، من الفريق التاني. يبقى هنا أنا عندي إيه؟ balance force ولا unbalanced force؟ هتبقى هنا إيه يا ولاد؟ unbalanced force. طيب لما يكون عندي unbalanced force الرب هيحصل له إيه؟ move ولا doesn't move؟ هيبقى move. يبقى أنا كده هقول له إن we have unbalanced force so the rope will move toward the greater force. towards the greater force يعني الحبل هيمشي في اتجاه القوة
أكبر. Correct the underlined words. Number 1. We can stop the motion of the shock wave track by using fire extinguisher. احنا هنقدر نوقف الحركة بتاعة الشوك ويف تراك باستخدام الفاير extinguisher. طبعا غلط. طب باستخدام ايه؟ شاط اللي قلت باراشوت، يبقى باستخدام الباراشوت. يبقى انا هكتب هنا باراشوت. Question number 2. In tug of war game, the winner team is the team with the weaker force. بيقول لي هنا في لعبة شد الحبل الفريق الكسبان هو الفريق اللي عنده فورس أضعف. طبعا هنا weaker دي هتبقى wrong، المفروض هشيلها واحط بدلها ايه؟ greater force. greater force، الفورس الأكبر. Question number 3. You can stop the ball that is thrown towards you by the pulling force of your hands against the ball. انت ممكن توقف الكورة اللي بتتحدف by ايه بقى؟ pulling؟ طبعا مش pulling of your hand against the ball. احنا بنوقفها by ايه؟ pushing force. pushing force. شوف page 86. give reason for the following. يعني هنا بيقول لي قول السبب بتاع الحاجات اللي هيسألها دلوقتي، السؤال اللي هيقوله دلوقتي. in the opposite figure، يعني في الشكل اللي قدامي ده، by increasing the number of fire extinguisher the distance that the cart moves with increase. يعني لما أزود عدد الطفايات الحريق هلاقي إن العربية ابتدت إن هي سرعتها تزيد، هتمشي أسرع. ليه بقى؟ because the speed of the cart will increase. because the speed of the cart will increase. صح كده؟ يعني أنا لما بزود عدد الفاير extinguisher بلاقي المسافة اللي هتمشيها أكبر. ليه؟ علشان السرعة بتاعتها إيه؟ هتزيد. طيب تعالوا نشوف السؤال اللي بعده. Look at the following figures then choose the correct answer. Figure 1, Figure 2. The force used in Figure 1 is force دي يعني نوعها إيه؟ pushing force only، قوة دفع بس. pulling force only، قوة سحب بس أو شد. الاتنين مع بعض both pushing force and pulling force، neither pushing nor pulling force. طبعا هنا هتبقى قوة الدفع بتاعتي pushing force، يبقى أحط هنا underline عند number 1. نشوف السؤال اللي بعده. The force used in figure 2 pushing force only, pulling force only, both pushing and pulling force, neither pushing nor pulling. تعالوا كده نشوف مع بعض، نطلع تاني. هي دي الشكل اللي قدامي، لعبة شد الحبل. احنا قلنا اللعبة دي بتبقى عبارة عن ايه؟ pulling force يا ولاد، بتبقى pulling force. يبقى انا هاجي هنا واحط underline تحت كلمة ايه؟ pulling force only. Question number 3. The winner group in the game of figure 2 is a group that has force what that of the loser team. طيب تعالوا نفهم السؤال كده بيقول لي ايه. بيقول لي ان الجروب اللي كسبت في الجيم اللي هي لعبة شد الحبل نمبر 2 هتبقى الجروب اللي عندها فورس ايه من الجروب الخسران. لوزر يعني الخسران. more than يعني هي الجروب اللي كسبانة هتبقى عندها فورس اكبر، ولا less than اقل، equal ولا مساوية، ولا weaker than اضعف. طبعا كلنا عارفين الإجابة هتبقى ايه؟ برافو عليكم، more than. تمام. طيب السؤال اللي بعده.
على lesson 3. Complete the following. There are two forces act on any object stands on a table which are what and what. يعني بيقول لي عندي قوتين بتأثر على أي object. القوتين دولت هم عبارة عن إيه وإيه؟ برافو عليك. pushing force بتاعت التيبل، قوة دفع الترابيزة، والبولينج فورس بتاعت الجرافيتي. طيب number 2 بيقول لي إيه؟ You can't lift up a bag from the ground if the pulling force of your hand تبقى إيه and the force of gravity are إيه. يعني أنت مش هتقدر ترفع حاجة من على الأرض لو كانت البولينج فورس يعني قوة شد إيدك خلاص وقوة شد بتبقى قد إيه من قوة الجرافيتي. لو هما الاتنين ايكوال، لو هما الاتنين بالانس، أنا مش هقدر أحرك حاجة. يعني لو أنا شديت الشنطة مثلا بتاعتي بنفس القوة اللي الأرض بتشدها بيها قوة الجرافيتي، هيبقى هنا في balance force وبالتالي الباج doesn't move. احنا قلنا لما يكون في balance force الباج doesn't move، يبقى هنا هتبقى ايه؟ balance. هكتب هنا balance. طيب question number 3. When you stop pedaling during the movement of the bicycle, its speed decreases gradually until it stops due to the effect of what force. طبعا هنا العجلة ان انت بتسوقها ولو وقفت البدال بتاعها هلاقي ان البدال وقف بعد شوية نتيجة للفريكشن. الفريكشن ما بين الكاوتش بتاع العربية والجراوند ده هيوقف الايه؟ العجلة. اوكي، يبقى انا هكتب هنا friction force. تعالوا نكمل. when you هنا بقى بيقول لي give reason. give reason for the following. when you let the ball out of your hand it falls to the ground. يعني انت ما بتسيب كورة من ايدك بتنزل على الارض وتقع. ليه؟ ايه اللي بيشدها؟ يبقى هقول كده due to the force of gravity أو due to the pulling force of gravity towards the center of the earth. towards the center of the earth يعني ناحية المركز بتاع الأرض. Both right and wrong. The shockwave track has only one jet engine that makes it faster than the normal track. هل هي عندها واحد بس الشوكويف تراك؟ لا، هي بيبقى عندها 3. يبقى دي wrong يا ولاد عشان هما المفروض يكونوا 3. طيب السؤال اللي بعده number 2. The reason for stopping a toy car moves on a table is the friction between the toy car and the table surface. بيقول لي هنا السبب بتاع توقف عربية لعبة بتتحرك على ترابيزة الفريكشن ما بين التوي كار وسطح الترابيزة. طبعا هنا هتبقى الإجابة إيه؟ right، لأن دي فعلا الفريكشن فورس بتاعتها. طيب question number 3. To move up any object from the ground the pulling force of your hand must be smaller than the pulling force of the gravity. يعني انت علشان ترفع اي حاجة لفوق لازم البولينج فورس بتاعت ايدك يعني قوة الشد بتاعت ايدك تبقى اقل من القوة بتاعت الجرافيتي. طيب لو الجرافيتي كانت القوة بتاعتها اكبر انا هقدر ارفع الشنطة لفوق؟ طبعا لا، يبقى هنا الاجابة دي غلط. يبقى لازم انا ايدي تبقى اكبر من الجرافيتي، الفورس بتاعتها اكبر من الجرافيتي. طيب السؤال تاني بيقول لي give reason. mention two forces act on a moving car and opposes its direction of movement. ايه هما two forces دول يا ولاد؟ mention two forces act on a moving car and opposes its direction of movement. يعني عايز
to force على الكار وبيكونوا عكس اتجاه بعض. ايه هما الفورسز دي؟ اول حاجة يبقى عندي the friction force of the air، خلاص the friction force of the air، وعندي كمان friction force between the car tires and the road. the car tire and the road الاتنين دول بيكونوا عكس الحركة بتاعة العربية. خلاص، وهو بيقول لي كده عايز two forces يكونوا عكس الحركة بتاعة العربية. يبقى ايه هما two forces؟ friction force between the ground and the car tire and friction force between the air and the car. Question number 3. Look at the opposite figure that shows the movement of a ball pushed up with your hand. Then answer the questions. يعني هنا في كرة انت هدفتها بإيدك، فهنا الكرة كاتب هنا number 1 number 2 number 3 وهنا دي your hand. طيب عايزنا بقى نجاوب على الأسئلة دي. question number 1 بيقول لي ايه؟ The ball moves from point 1 to point 2 due to the gravity pulling force. يعني هي مشيت من 1 ل 2 بسبب الجرافيتي؟ لا، الجرافيتي بتشد لتحت، لكن اللي بيرفع لفوق دي كانت ايه؟ كانت البوشينج فورس. يبقى دي نمبر 1 هتبقى رونج. اوكي، نشوف السؤال اللي بعده. The ball moves from point 2 to point 3 due to the gravity pulling force. يعني من 2 ل 3. هل ده نتيجة للجرافيتي؟ لأن الجرافيتي بتعمل بولينج لتحت، بتشد لتحت. يبقى هنا هقول right. question number 3 بيقول لي ايه؟ At all points the ball is affected by the friction force of the air. يعني عند كل النقط دي خلاص البول دي بتتأثر بالفريكشن فورس. يعني ايه؟ يعني الاير هنا بيأثر وهنا بيأثر وهنا بيأثر. طبعا هتبقى right. اوكي. The ball moves from point what to point what in a direction opposite to the direction of gravity. يعني هنا بيقول لي ان البول بتمشي من انهي بوينت لانهي بوينت، والدايركشن ده بيبقى عكس اتجاه الجرافيتي. طيب احنا الاول هنفكر هي جرافيتي بتمشي ازاي، بتبقى اتجاهها ازاي؟ لتحت to the center of the earth، صح كده؟ يبقى الجرافيتي اتجاهها لتحت. طيب الكورة هنا كان اتجاهها لايه؟ لفوق من 1 ل 2. بصوا كده يا ولاد، ده كده الجرافيتي بيبقى اتجاهها لتحت، لكن هنا حركة الكورة من فوق لتحت، يبقى دي عكس دي، يبقى from point 1 to point 2. لغاية كده خلصنا ريفيجن النهاردة على lesson 1 و 2 و 3. يا رب تكونوا فهمتوا الليسنز معانا، وإن شاء الله انتظرونا تاني في حل بقية الدروس. وننزل بسرعة كده قبل ما نقفل الفيديو نعمل لايك للفيديو ونعمل سبسكرايب لو انت مش مشترك في القناة علشان تبقى تتابع معانا القناة ان شاء الله. شير الفيديو لكل اصحابك وحبايبك علشان يستفيدوا زي ما انت استفدت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.